سلام، صحة فطوركم، شراكم؟ J'espère راكم كامل ça va. اليوم جيت باه نكملوا la décoration تاع les gâteaux تاعنا. اليوم الغاتو اللي راح نشاركو معاكم هو هذا le deuxième modèle اللي درناه معين وحضرنا له هذا la déco اللي راكم تشوفوا فيها. يلا نروحوا نشوفوا كيف كيف كيفاه فارسيناه وكيفاه ديكوريناه. Mais قبل ما نبداو في la recette تاع اليوم، ما تنساوش ديروا abonner في القناه، j'aime la vidéo، un petit commentaire، ويلا نروحوا نبداو نوجدوا فيها كيف كيف. Voilà، هام ليكم les sablés تاعنا اللي وجدناهم كيف كيف الخطرة اللي فاتت. وهنا كان عندنا هذا ال moule تاع الورقه، حنا كان عندنا من قبل والسنا comme راهو tendance جبدناه قلنا نستعملوه. ذوبت chocolat blanc كيما راكم تشوفوا، وراح نروح نبدا نعمر فيهم. Voilà، نحاول نعمرهم مليح من كل الجهات وبشكل متساوي باه من بعد يجيوني ساهلين في ال démoulage. Voilà، نكمل نعمرهم كامل ونخليهم à côté يجمدوا. هنا عندي 250 غرام تاع la noix de coco، درت لها زوج مغارف كبار تاع le Nestlé blanc كيما شفتوا، وحركتهم bien حتى يمتزجوا. Voilà، ونبدا نحط في la farce تاعي بين الحبات تاع الصابلي بهذا الشكل، نحاول نعدلها على شكل معين ونابلاطيها باه ما يجيونيش الحبات bombées. Voilà، نروح نكمل كامل الكمية اللي عندي ونرجع لكم. ها لياكي راح نروح دوكا نذوب chocolat blanc ونبدا نغلاسي في الحبة تاعي من كل الجهات، نحاول ما نخليهاش تبان من حتى بلاصة. Voilà، ونحطها فوق le papier cuisson ونخليها تجمد. كيف كيف نروح نكمل كامل الكمية ونرجع لكم. هنا شوفوا الورق تاعي بعد ما جمدوا ديموليتهم. وهنا عندي هذا le nacré doré اللي يجي liquide، اللي ما عندهاش تقدر تستعمل le gel diamant مع le nacré en poudre وتتحصل عليه. Voilà، وعدلتهم على les côtés. Voilà، ونروح نلصقهم باستعمال ال chocolat blanc. عدلتهم في les caissettes، وكان هذا هو le gâteau تاعنا تاع اليوم. J'espère يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا من la vidéo. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتستمتعوا باللذه تاعها. في الاخير ما تنساوش ديروا abonner في القناه، j'aime la vidéo، un petit commentaire، و à la prochaine vidéo ان شاء الله.